سكان المملكة، مرحبا بكم في destination مليحة. بشعرة ما نروحوا ل destination واحدة أخرى. هادو راهم يجروا باش يقربوا بلاصة الأولى. استغلوا هذاك الأول، استغلوا. بي طاح نقلب وقدا بزوج بلايص بالكراسة. هذا السيد vrai athlète، discipline هادي. malgré طاح ما نساش ال but بتاعه، عاود ناض وراح ووصل له. هذا درس في الحياة. قالك يا شعب طايح كتر من نايض، تحسب راهم داخلين la caserne على 8 تاع الصباح. عليكو هذا عليكو من البابور قال له باه يقيس له كانيطة اتاي وقضبها، والله لا قضبها. لقطة واعرة هذه، هم دايرين حفلة وبابور فايت قدامهم، واحد قال له اعطيني كانيطة قاسها له direct. عليكو هذا عليكو راه هذا مخلوع، قال لهم oh my God. اي هاد السيد غادي يدير حلم تاع اي راجل، وماشي زعما باش يبين روحه قدام الناس ولا لا، غير مع روحه يحس روحه واعر. يا درا كي لقم بيها وحطها في ال poubelle. اي تحس روحك vrai واعر مالك. اي كي راه يضحك، اي تلج وزليج وعندك آلة vrai غالية اخويا. اي هنايا غلطة تديك destination اخرى عليك، هذه كل ضربة بحقها. اوب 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 راهي تجليسي. هذاك السيد اللي راه في الطريق زعما راه غير زيادة. ويو كي راه يعود حرز الحيط حرز ويوسلك بشعره. بس الواحد يقول الصح، كون ماشي صاحبه اللي راه واقف كاع ما يخرجهاش. اوه هادي tournoi تاع بريك دانس. قالك كي دار، لا هذا باينه باللي مهبول تاع شقلابات وكاع. قالك كي راه يدير لقطات تردك تحسب باللي الجاذبيه ما كانش. السيد راه يطير، gravité تاع الارض vrai ما تاثرش فيه هذا. ستيف كوري دايما مع destination مليحه، هذا دايما هذا بولا كيما تكون يماركيها. قالك لعبة غادي يدخل عاود ولا بي تدخل، باينة باللي تدخل. راك مريض ولا مالك؟ السيد ما يراطيش. قالك جاوا زوج طوال نقز l'arrière ورخفها فوقهم. اي بوي ايدي بالكوط هذه تغلط معاها تكسلك. هذه دات حرفة تاع جدودها باينة، باينة كان عندهم عبيد باينة. هذه ما تعلمش تضرب باللاكوط، هذه زادت معلمة، راك فاهم؟ لا هذا مريض، عنده صحة تاع بغل هذا. انا هاد اللقطة موالف نسيها بتشينا وما نقدش نديرها. واه واه انا بطاطا نلعب بتشينا ساعة، تخيل هذه ديرها ببناوات. مهبول هذا مهبول. شوف كاع les vidéos اللي تفرجتهم في حياتي، 99% من هاد les vidéos يروحوا ل destination اخرى عليك. بصح هذا كليب ما راش فيه فيديو تاع destination اخرى عليك، سما راه من 1% اللي ما تفرجتهمش. عليك راه يخدم غير بشويه، راه يحبس ويفيريفي لا راهي مليحه ولا لا. لا هذا باينه على بالاش راه يدير، سيد professionnel باينه. هيا راهي قريبه، هيا راه قريب يقطعها complet وطيح. شتقولوا كلش مريقل ولا حشيتها لكم ودخلت لكم كليب تاع destination اخرى عليك؟ اوب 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 راهي هاودا، لا راهي بعيده، راهي بعيده. لا السيد يحصلها، طاحت نيشان اللي وين كان موجد لها. لا اي 10 على 10.